نفس المنام. أذان ثاني، أنا نروح نصلي. الله يقبل. أخير سي صالح. صباح الخير عبد الحق. اسمع، اليوم نخلفوها، دير في بالك باللي البارح انا خليتك تربح. صالح تغشش. المهم العشية الصغار توري لك كيف تلعب الضامه. ما لا ما تطولش، انا تعرفين نعس بكري وانت ساعة ساعة ديرها بالعاني باش تربح. وانا نعرفك باللي تجيب في السبايب، الفجر ما تقدرش تنوض على جال الروماتيزم، وكي تخسر في الضامه تحصلها في النعاس. المهم ما تنساش روحك العشية ان شاء الله. ان شاء الله يا نعاونك يا منعش. نوض رؤوف، نوض نوض. البارح تسهر لي حتى 2 تاع الصباح، الحمد لله باباك ما شافكش، en plus انت هو الكبير. شبيك يما، زيد غير شوية، ديما نلحق انا الاول المزيد. نوض، امتحانات قربت وما حفظت والو. نوض ونوض لي خوك، وروح تشري الحليب قبل ما يخلص. نوض انا معاك، نوض نوض، تكفرك ما سمعتش. نوض نوض، روح تشري الحليب. قالت لك روح تشري الحليب. قالت لك ليك ماشي ليا. انا نقول لك نوض روح شري الحليب دوك. حقا انت يا. انا نقول لك روح شري الحليب، روح، وما تنساش تنحي لها الفرق وتجيب لها هذاك الرواسه. روح وليدي تلبس حوايجك. ها نوض وشوف ما تجيبليش ال BEM، لحمك نقطعهولك. بلا ما نقرا نكبر ونخرجك من الغرقه. روح روح تغسل لي وجهك، روح. ايه صباح الخير، ça va؟ جبت لك الحوت اليوم نزهيك. dorade طيبها لك كيما كان يطيبها الشيخ الله يرحمه. نفكرك في زمان اليوم. نوض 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 يا خويا، نوض نوض. نهار طلع الناس دخلت، نهار انت قاعد هنايا من بالديك. نوض ما تحشم ما والو. نوض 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 نوض. بالعقل بالعقل، ها بالعقل. طايح انا بالزبل ديالك هنا. نوض خو، نوض نوض روح لسفيان تحاسب معاه يعطيك السلعة. هيا نوض. واش رضا؟ اسمع برك انا متبهليل ديالك. ها السلعة هبطها وحدي من الفوق، المرة الجاية نحيك من الحساب. شبيك توسوس لي؟ انا نتيري جنفع ساره، هو الانسان يفطن شوية مازال ما سقهويتش. انت هذا واش تعرف؟ ارا جنفاس، ارا كوبا، ارا 100,000. حمد ربي مازال تخدم معايا. هاي نروحوا اللي يدونا بلاصتنا هاي. هذه ما تزيدش تعاودها. بلاصتي ما كاش اللي يديها، اللي يديها نكسرو. عرفت السلعة عرفت. ونرفدها وحدي. راك حابب نعاونك واقيلا. علاش تا خويا رضا؟ معك بيديا وناكلك بسناني، جيتيني للحومه وتجيب لي في البلاد ديالك مصيبة، واش جابك؟ ما تطبعينيش فهمتي؟ انا قلت لك تاكليني حبيتي بالفراشط، ما على باليش بيك، انا نسحق دراهمي ولا مسيسي، من السماء يخرجوا ومن الارض يخرجوا. انت عندك مسايس يا طلابه، نهار كامل انت تسرقي في الوليات، واش مسايس عندي؟ شوفي شوفي شوفي، انا طلابه، شوفي انت اللي كريتي دراهم اليتامى، ماشي انا طلابه، جيت نبهدلك انا قدام الجيران، يا السراقه، يا وقيله ما تعرفيني انا، وقيله ما تعرفيني انا تضربي معايا في حومتي. شوفي يا ناس جروليا، يا ناس جاني قلبي عندي مرض القلب، يا ناس عندي مرض القلب، جيبوا لي البوليس. البس روح، كي يخلص باباك نجيب لك وحده جديدة، وهذه نبيسها لك العشية. ماذا بيا ما نلبسهاش كاع. ما تكرفصليش برك في ال cartable تاعك. بيا واش ربحت؟ يما الخطرة الاولى نجوزها له، الخطرة الثانية ما تقوليليش قادر. حبس. الناس يولدوا الاولاد باش يصيبوهم في جنابهم، وانايا ولدت العديان. شد حط في ال cartable. وانت تاني نحبك يما. ميما انا يما فيسولي، هيا بوسني وراح. يا رؤوف. بلال خلينا منها. ايا استنانا. بلال واش ما عجبوش الحال كي جينا معاكم؟ يما زقات علينا شحال من خطره، ما تحبناش كي نمشيو معاكم حتى لمسيل. وعلاش واقف فينا الجرب؟ خسارة عليك نوال، على جال عمتكم صالحه هذيك. ياه واش بها عمتي؟ ياك هي وخالتي حورية حبابات. بهلول ما ديريش عليه. صباح الخير. صباح الخير عمي صالح. ترى في راك عمي صالح. شبيبة استنى يا نوال. اختي حورية ايش هذه؟ هاي هاي انا روطه. هذه عطوني 1,5 مليون. عمو مرحبا بك، والله لاباس bien. تيكيت يا حبيبي، عطوني 1,5 مليون. الله يسلمك. هذه شحال هذه؟ شحال دارت هذه؟ مازال ما ساوموني. مازال ما ساوموش. مازال لا. شنو هاد العقلية؟ démarrer. وين démarrer؟ démarrer démarrer قلت لك. دي حقر على بالك. سلعتك وقلع. هاي هيا استنى انت استنى. هادو نساهم. هادو يروحوا saisie هكذا باش ما يزيدش يلعبها مارق يسطاليه هنا. شنو هضرنا؟ يا خوش السلعة هي محسوبة يا اسمع، هي مش وضع بالدولة، دير حسابك يا. على بالي راني حيط ناسي عسو يا خويا، يعني فيتينا هاد ال secteur يا تحققوا مانيش حايب مشاكل معاه. سهل. يا خويا تهلا. اسمع، وجاب لي سلعه. حاجة شابه. ماشي هي بتتبيع. يا ريك. العب. روحي طلعي. C'est bon. خلاص. هاتك. أبدو ليك ليك وجا صاحب دعوة. لا طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Ça va؟ الله يهنيك. سلام. واش الجار؟ Ça va منيح؟ عبد الحق. الحمد لله. فريد. صح اخو. انت خو. الحمد لله. الله يهنيك. يا ربي الله ينورك. عبد الحق اربح اربح. واش راك خو؟ واش راك انت؟ Ça va؟ في الامان حبيبي. Ça va خويا؟ Ça va الحمد لله. قريب la retraite يا. ان شاء الله. ان شاء الله يا خو ربي يسهل. واش قلت عبد الحق لو كان تدير retraite تجي عندي تشد لي المحلات ما نلقاش واحد ثقة كيما انت خو. شوف علام، انا انسان قديم مانيش روحي خدام عند الدولة، هذه تاع ال privé ونخدم عندها. صار عليك يا عبد الحق تهضر لي هاد الهضرة في وجهي. انت صاحب الشيخ نال الشيطان. الله يرحمه. شبيك؟ ارواح نتهلا فيك، ندير لك même pourcentage يا خو، نسال العشرة تاع الشيخ. بابا كان راجل ومات راجل وإنسان حقاني ويخاف ربي. كاع نخافوا ربي خو، انا بها ما لقيتش اللي يوقف معايا ثقة. ارواح طيحنا البركة، شبيك خو؟ راني هنا خو، الراه ما يقيسكش. يرحم والديك. والديك والديك. تعرف حكاية توتو مالح؟ ايه، حكاية قديمة هذيك. إما لا رياح وبالله فمك، خلينا نهضر مع السيد. واش قلت؟ شوف علام، إلا راك حاب نعاونك غدوة عاد الفجر أروح للجامع أو كاين شيخ عبد السلام، هو يقدر يعاونك ويوري لك طريق الصواب. نعرف الشيخ عبد السلام خو، نتلاقاو في الفجر ان شاء الله. ان شاء الله. عبد الحق، يا عبد الحق، أوه وبالك هذا ربي وافر مليح، ديني معاك. قلت لك ما تعرفش حكاية تشوتشو مالح، دوك لازم نعاودها لكم دار وجديد. الخطرة الجاية كي نهضر مع الناس ما تكلوفيش. وي صبابط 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 وي. اسمع مصدموا، روح روح بالك ريقل. اسمعوا غاولو دوك يخقوا على باب المسيت، تعرفوه محفوظ. عندك حق. واش عطالك رؤوف؟ واش دخلك؟ على بالك ويفيق لك بابا غير يقتلك بالمخبط. ما على بالك تعاود الهضرة كاش واحد ما متومة، سيتو هذيك عمتكم صالحه تعاود الهضرة. mais سمحوا لي نتوما فاميليا تاع ايوا. انا نطلع للدار. واش ديك في الدار؟ تا واش دخلك اسبق المسيد؟ واش راك تفوي فيا؟ كسل عديتوها في دلالة. مسخر بيا، اسكت، اغلق فمك ما تهدرش. واش راك دير هنا يا اخي؟ دوكا تحت المسيد. كتابة التربية المدنية وشي ما تلقاش عندك كتاب تحوزك. يا اخي الكتابات من هذو الجهة. جيب لي هنا الكرطاب. واش راكي تحوسي يا كرطاب؟ جيب الكرطاب قلت لك. وبالك برك هاك تكذب عليا. والله غير ولا تكذب غير نحرش عليك باباك. واش بك يما ولاتي ما تامنينيش وتحصلي فيا عفايس؟ parce que انت ما تامنش، خبيت عليك بزاف على باباك. والله العظيم غير يبيتك برا. شد الكرطاب. نهار راح تعرفي قيمتي. تعرف واش دير؟ نعم. شوف مع الطفيل هذاك اسمه انيس. انيس، خرجوا صبابط. D'accord. يقعدوا تاع la fripe حتى تجي ليندا نشوف معاها. ماشي مشكل مسيو، ما يكون لا خاطرك مسيو علان. اتهلا. صح. انيس، انيس خويا، راني في الكيسيس خويا، جيب لي ستاكر. ميرسي. واش حبيبنا هذا، حبيبك هذا ما تشوفيش معاه ياك؟ سيري لنا دعوه، علاش راهو يزير؟ قول لي صباح الخير، قول لي كي شابه، قول لي توحشتك. عباك بلي ça fait 3 jours ما شفتنيش، غير الخدمة. رانا في بلاصة تاع خدمة، جاب لي ربي. لا لا. البارح j'ai reçu un coup de fil تاع عبد الكريم، عيط لي في الليل، صح ولا غلط؟ لا لا، انا قلت له عيط لها ما يزيدش يعيط لي parce que la ligne محسوسة ودواء ماهيش مليحة. بصح قول له عيط لي في la journée. ساهل ساهل، عيطي له قولوا لي activé 5 lingots ولا ما يكفيوش، وانا راني غارق في la commande. هاك عيط له نتايا. زعفتي ولا؟ علام، انا البنادم هذاك ما نحملوش، عباك كي نشوفو نهبل، ما نحملوش، مانيش حابة نخدم معاه. شوف واحد اخر يخدم معاه. ما نشوف حتى واحد، الهضرة خرجت. عيطي له راه يستنى فيك، وسلام. خلاص نعيط له على جالك بركة. انا راني حابة ناكل حوت. عندك روح عند عمي مقران ناكلو سردين شباب. انا راني نقول لك الحوت، انت تقول لي السردين. اني حابة نروح dans un resto chic، اني حابة نقعد كيما الناس، اني حابة نهضر معاك. واش رانا نديرو؟ ماناش نهضرو يا activé. خرج لنا السلعة، des boîtes راهم فارغين وانا ال client عيط تطلع باطل. Activé. خلاص نفريها لك، نروحو ناكلو سردين دوكا. مازال 10 دقايق ويغلقوا، رجلي روحكم ما تسهل. هيا activé. Oui رشيد، ça va شوية شوية أخو. ماشي، هذاك عبد الكريم بدا يقلقني خو. نتلاقاو في المرسم. يلا راكي قاعدة، نوضي تشوفي نحليك التليفون من يدك، مازال ما طبقتيش هادوما، ما درتي والو. طبقت هادو. واش طبقتي؟ كان ما حرشك عمك ينحيهولك مانيش انايا. نوضي تشوفي طبقي لي هادشي كامل حطيه هنايا. عمتي هذا واش مع رزيقه، ربي يعيشك انا عييت. نهضر مع رزيقه، رزيقه هي تقرا، هي تكون في مستقبلها، راهي دير في التاويل، انت لا كي قاعدة حطي داك التليفون نوضي طبقي لي هادوما، نوضي. ماما انا عندي projet في راسي، نولي youtubeuse، باش نقول لك يدخلوا دراهم خير من طبيب والشيخة. تعاودش تروحي كيما الطبيبة. نوضي نوضي، نقول لك حاجة، ولا كملتي بداك التليفون تكملي بالبيدون والنشاف، ولا بالك تجي تسامي عمتك في الدلالة. ان شاء الله نكبروا ونقراو ونولي حاجة. ان شاء الله يا بنتي، هذا واش نتمنى في حياتي، نشوفكم البنات مخيرات في كاع الدنيا. اسمعي انتيا، تبقيهم كامل، ست فيهم حطيهم هنايا وديهم عندك المرقومات تاع حورية، ولا تحدهم باش نبيعوهم. اي والله انا والله ما نطلع عندها، حرجت وليدها بلا قالت بالك تجي تروح معاهم المسيد. شوف اسيدي، حورية حرشت ولادها، حرجتهم قالت لهم تجي تروح معاهم المسيد. Mais d'abord ما نسخسو منها والو، شوفي نحدوا الحوايج وحدنا ونبيعوهم حنايا. هيا هيا تبقي تبقي. وجا عمك، مرحبا بك. اسمعي روحي جيبي قرعه كز، انا حطيتها تبرد قبيلة. واش راك خويا، واش راك مع الصحة؟ اقعد خويا، علاش تشقي في روحك؟ دراهمك كاع راهو في التبناج. اسمع راك تخمم في المستقبل ديالك، دير شوية تاويل خويا. الو حيلي اليوم وقتلني غدوه صالح. خلينا نفش شوية ولا خويا الله يرحمه وما ندو شوية حسنات. يتفشوا في عزك ان شاء الله وفي حياتك. هما انا داخلين بهم الجنة، راني نخمم عليك، راهو يستنى فيك جهاز ودار وتاويل باش تتزوج، ما تتزوجش نتايا. كي تضربي مع الدنيا ولا مع روحك؟ وباش شوفي وجهك كي دايرة في عمرك، ولا كي حابة انت اربعة. راك تعاير فيا خويا. قالك الزواج في الزواج، ركوب الطاكسي فايده، ايه نجري مور الدنيا ونزابز عليها باش نربي هاد اليتيمات، بصح ماشي باش تعايرني خويا، عندنا نتعايرو. هاي هاي بسم الله، خلونا نديرو لقمة. هاي ايه هيا هيا بنيتي، كولو كولو كولو. انت تحبي البيتزا ياك؟ ديرك الكازوز شوية. هيا كولو بصحتكم بصحتكم في حياة عمكم. الله تموتي على البيتزا ها؟ سراح سراح، اذا تقال يدك في الضمة ولا واش؟ شوف الضمة هادي فن وتخمام، الواحد يعرف وين يحط الحجرة تاعو. إيه نسيت ما على باليش بلي راني مع مسيو ضمه. ما مسيو ضمه ما والو، اليوم ان شاء الله تخسر وتخلص لنا وحده light. يا خويا ما عليها، ما يكون الا بخاطرك. خلاص. إيه ولا تخسر روح commander واش حبيت. خليني نخمم بعقلي برك. يا حبيبو راك محشور. هاي لك راني كليت وضميت. هو طاحوا لك يا عبد الحق، ما راكش تقوم كيما زمان. الناس زمان يقولوا يا عبد الحق ما ينفعك في الضيق إلا دراعك، وما تاكل الحلو غير صبعك. واش قال؟ روح تلعب في بلاصتي، ياك انت تعرف وتفهم في كل شيء. واش خو جاو الشواطين ينوضوا الملائكة. ريح ريح تلعب، انا نطلع عند العجوز. صالح دوزاني راه هنا. راهي مور ال comptoir. الله يربح. شوف يا عبد الحق، انت على بالك بلي انا مقدرك، دخلت روحي اسمح لي، حبيتك شبرك تخسر. نخسر partie ضامه، ما نخسرش الدنيا. بصح تكمل هكا تخسرهم في زوج يا العزيز. روح تخدم معايا تبدل حياتك. روح اودي نعلو بلاس نعلو بلاس يا الخاوه، بدينا في الضامه حتى ولات حاجة اخرى. من غوا كمال الدنيا، دنيا فانيه. يا صالح خلي هاد الهضرة بجيح، ما تخرجش عليك. déjà تا الحليب بالمعرفة، الزيت تحت ال comptoir، خلينا يا خلينا. تعرفني علاش ما نحبكش؟ اوه ماذا بيا تقول لي يا اخو. راني خايف ولادي يخرجوا كيما انت. هكذا حطوا عندهم صوارد. لا لا جيعانين. واش عليه؟ انا بابا رباني على القدر وعلمني نسامح. سمعت؟ راح تخدم معايا تبدل لك حياتك، خليك من الدنيا وهادي وكذا. على خير عمي صالح. بسلامة عبد الحق، ليلتك سعيدة. نكملوا ال partie ولا نعاودوا واحدة أخرى؟ نعاودوا واحدة أخرى. يقلب. يقلب. اسمع، ماشي قالوا لي راك تحوس على دلالة. عندك؟ ايه كان يمات هذيك محبوت ولا كيف يسموها هذيك، تحوس على خدمة. اللي تبعوتهم تا كاع يخدموا خو. هكذا. في نهارهم. عندك الحليب؟ ها؟ الحليب كاين؟ كاين. الحباب كاين. هاي العب العب. كان وقفتي معايا وماشي مع مراد، كان حورية دوك راهي قايمة بك هنا وبالك مسرك والو. هاتي لا لا وقف مع مراد. est-ce que ما عنديش هاكي. كولي كولي يما كولي، لازم تاكلي يما. إلا كاين واحد يسعف هنايا، أنا اللي من حقي نسعف، أنا اللي من حقي نسعف، أنا اللي من حقي نسعف، أنا اللي من حقي. سامحيني، ماشي قصدي نزير عليك، حبيت برك نعرف علاه علاه. نحير في شي ناس ما يحبوش دراهم، ما مانيش عارف علاه. كيما عبد الحق هذاك عايش في الميزيريا، عايش ولادو في الميزيريا وما يحبش دراهم، علاه مانيش عارف، ما فهمتش. قولي ما قولي قولي، هي لازم تاكلي، لازم تاكلي، هي قولي قولي قولي. ما حبيتيش تاخذي رايي تخليني نديك في الخارج نداوي على روحك. نعرف ناس كتر منك ولاو يمشوا على رجليهم. انا ما نخرجش من دار باباك حتى نموت، راك تسمع؟ انا ما نخرجش من دار باباك حتى نموت. كولي كولي. اسمع، خوك علامة وهنا. على بالي مانيش نشوف. اسمع، دوك قعدوا لي من الصباح، غدوه تكملهم والدراهم يبانوا، parce que السلعة خلاص دراهم ماهمش يبانوا. سهل. اسمع، حقو بدا يهاوشني على بالك، parce que حاكم secteur ولازم نفروها معاه هاد الايامات. مازالك تكسر في راسك، قلت حقو خليه عليا، واللي راهم يمدوا له السلعة كاع نجيبهم في يدي، تكسرش راسك. ودوك نقعدوا واقفين يريحوا شوية. راه عندي شغل، راه راني نشوف فيك كثروا عليك شغالات. خلاص démarrer. واش رضا؟ واش عمي صالح؟ وقت رقاد هذاك هو. هذاك هو، انا راح نغرق وانت راح تحل. شاوروا. يا الله يا كريم. يا الله. جهد الرواح نسير مع نسيم الصباح. يا الله يا كريم يا عزيز يا رحيم. جاد نسير مع نسيم الصباح. صباح انا نستنى فيك، هذا وين جي؟ يا ماما صبايا في الدار ما قدرتش نخرج السلعة. راك تمسخر بيا، قول نمد لك سلعه كيما هذه تقول لي ما خلتنيش يما. سلعه غدوه تجيبها لي صباح. وانا حقي كيفاه؟ حقك تديه مريقل، ما تكسرش راسك. اللي يخدم مع رضا كاع يدي حقه. شاك دير انت دوكا هنا؟ بابا لا بالو، انت واش دخلك؟ امشي اطلع اطلع اطلع، باش نسيبك مع فاتشه كيما هادي. واش وليت دور مع دراري صغار نتايا؟ واش خلعتك الكراطي ديالك واقيل؟ اسمع، الراجل يعس دارو ما يعش ولاد الناس. انت بديت تكثر في الهضرة بزاف، وهذا ما تحنكسر لك اسنانك. مالك كسر. يا بابا بابا من بابا. هايا رؤوف طلع للدار. حمزة خطيك من الخماج. اسمح لنا عمي عبد الحق. يرحم بابك، روح وسعنا، اخطينا خمشتونا العومه، روح وسعنا. حمزة اطلع اطلع للدار، خطيك منه. اللي جبد الموس ها خماج. راه مكره لي حياتي باش نخدم عنده. حاسب الناس كاع جيعانين كيما هو. سيد مخرطه بكراكل هكذا باش كاش ما يصرى يحطني انا في الفصاده، نباصي انا في بلاصتو. بعيد الشر عليك، ربي ان شاء الله يطول لك في عمرك وتكبر ولادك وتقريهم، على خاطرش انت انسان بزاف طيب. واش بابا حطاه وندخل في القلب ياك. وهذه هي الحاجة اللي تعجبني فيك، même كي نكون زعفانه تضحكني. وبلال خرج ليك وما على بالكش كاع بالدنيا. راه مقلقني رؤوف. تلاقيت مع ولاد الحومه قالوا لي مازالوا يدور مع هذاك رضا. فاميلة ال cordonnier كاع فاسدين، حتى واحد فيهم ما خرج لباباه. حتى ني مسكين مات بالغده، ويماهم مسكينه ميته وهي في الحياة. لازم فريها مع خوتي على كوارت الدار هكذا باش نبيع ونرحل. هذا هو الحل. هذاك واضح لي مع la retraite. كرهت، عييت من هاد الحومه. عندك الحق، لازم تريقي الكوارت مع خاوتك. بصح انا هاد الحومه سكنتني في الدم، هكاك نطمو شوية دراهم ونسقموها وتشري لي baignoire. شري لك baignoire باش ندوش فيها. تاخدي راي، شيلك piscine فوق في السطح خير. اسمعي، ما تقلقيش وما تخافيش على الدار، خوتي على بالهم بلاني صرف عليها دراهم كبار. بصح هذه الدنيا على بالك ما تقدرش. يما اجري، يما شوفي بلال، يما يما شوفي بلال، يما يما بلال، بلال وليدي، بلال يا يما وش به وش به؟ عبد الحق، بلال بلال بابا، عبد الحق، عبد الحق، عبد الحق، عبد الحق، بابا. يما وليدي وليدي، عبد الحق، بلال وليدي، يما وليدي، بلال بلال، اجري ندور السبيطار، اجري دوك نلبس ونجي دقيقة.